ما كيكمي، ما كيشربو، ما كيتحشو، ما كيمشيو للحاجه الخايبه. باقيين شباب، ما ديني يدي من الحنه. بغيناهم يكونوا بوليس، بغيناهم يكونوا شرطه، بغيناهم يكونوا مرود، بغينا يدافعوا على بلادهم، بغيناهم اطيب خلق الله. ولكن هاد الوليدات ضعنا فيهم، داوهم هاد السفاحين وقتلوهم، ضيعوهم. ام طيحه ما عندهاش مسكينه كتبيع على الحريره، جات كورونا ما لقات ما تخدم، ما لقات باش تكون مع ولدها. كيتسنى تعطي فلوس حمام ما عندهاش، كيتسنى باش تعطي باش يحسن ما عندهاش. اطيب خلق الله، علاش يضيع انس؟ علاش يضيع اسامه؟ علاش ضاعوا هاد الولاد؟ اطيب خلق الله، ما كيكموا، ما كيشربوا، ما كيشفروا، ما كيديروا حتى شي حاجه خايبه. الوليدات باقيين طيبين، باقيين هما محتاجين للقرايه، باقيين محتاجين الرعايه، والديهم ولا الدوله تكون بهم. علاش ولادنا يضيعوا؟ بغيناهم كانوا هاد الولاد اليوم رجال الغد. هاد الولاد كانوا غيكونوا هما رجال الغد اللي غيحموا الدوله غدا، غيكونوا واقفين في جنابنا. علاش ولادنا يضيعوا؟ علاش تحرقوا؟ كي ضاعوا ولادنا اليوم غيضيعوا ولادنا غدا، كي ضاعوا الاولين غيضيعوا الثانيين. حرام على المسؤولين يشوفوا من حال هاد الامهات ويجيبوا لهم وليداتهم ويحنوا فيهم. راه ما كينعسوش، راه حنا الدرب كله خاوي، كله خلاق، ما كنعسوش. ما كنشوفوا الناس، ما عارفينش كيفاش مصيرهم، ما عرفناهم ميتين، ما عرفناهم حيين. شي كيقول مذبوحين، شي كيقول حيين، شي كيقول تلاحوا في البحر، شي كيقول في الداخله، شي كيقول في العيون. وحنا بغينا نعرفوا مصير وليداتنا اشنو واقع فيهم. يا ربي شوفوا من حالنا وشوفوا من حال وليداتنا. يا جلالة الملك، يا سيدنا، يا اب ولادنا وابنا، حنا حن فينا وارحمنا وارحم هاد الامهات اللي ضاعوا لهم كبايديهم. يا ربي رحمهم مغفره على وليداتنا. يا ربي ولاد طايشين وما عارفين والو، ما عندهمش درايه بهادشي اللي غيوقع عليهم. كيسمعوا العباد اللي كيغصوا لهم دماغاتهم، كيقول لهم غدوكم برا، غديروا الطوموبيلات، غديروا السيارات، غديروا الكيران، والدراري ما عارفينش مصيرهم فين غاديين. حرام عليهم، هادشي خاصو يتنقى من بلادنا. ما يبقاش فيها الحشيش، ما خاصوش يبقى. رجالاتنا ضاعوا بالحشيش، كناكلوا العصا الصباح وعشيه. ولادنا ضاعوا بالحشيش، ضاعوا ولادنا، ضاعوا لينا كبفرد كبدينا. كيتباع الحشيش في الدروبه، خاصو يحيد هادشي، ما يبقاش مديتنا. فريد ما خاصوش يبقى، الحشيش ما خاصوش يبقى في بلادنا. حنا رجالتنا كيصوتونا الصباح وعشيه بهادشي الضياع تاع الحشيش. تأزمنا، تحرقنا الدرب، ما كينعش، ما كناكلوش النعمه 10 ايام، ما كندوقوهاش. تدار ما كتشعل العافيه الا بالسم والفقساق والصهير والبكاء الليل ونهار. جارتنا طيحه ما عاقلاش، عندها وليد واحد هو اللي كتمنى فيه غيكون بها ويحزن بها ووضع عليها. وشكرا جلالة الملك، وشكرا لجميع المسؤولين. يا ربي شوفوا فينا وحنوا علينا وحنوا على هاد الامهات. يا ربي انا هادو راهم ولادي، حاسهم بحال ولادي، ما حاسهمش ولا جيراني. يا ربي شوفوا من حال السيده، شوفوا من حالنا. وشكرا لجميع المسؤولين وجميع الناس مسؤولين وجميع جلالة الملك. يا ربي شوف من حال هاد الامهات، يا ربي وحن علينا. والله يرحمهم ووالين برحمه الله، اللي باقي حي الله يوصل والديه، واللي مات الله يرحمه. والله يجعل هذه تكون لنا اخر احزان، الله يجعلها تكون اخر احزان، الله يجعلها تكون اخر احزان. بين الحل وليداتنا يجوا، وبين هادشي ما يبقاش في دولتنا، وبين اولادنا يخدموا. راه ماروكشيمي راه يغني الدوله كامله، راه ماروكشيمي يغني المغرب ويغني كل شيء. راه الطاقه خدموا فيها البراني، ولادنا ما خدموش، راه ولادنا قاعدين بطاله. راه حرام وعار يخدم البراني ولادنا ما يخدموش، يديروا لهم شي حل. وشكرا، والله يسمح لنا من جميع. اشترك الآن في قناة أشواق تيفي وفعل الجرس ليصلك كل جديد، وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. أشواق تيفي، جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة.